السلام عليكم المتتبعين، كدرتو؟ لاباس؟ بخير؟ كنتوما شوية مزيانين؟ كلشي مزيان؟ نلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال إن شاء الله يا ربي. اليوم غنشارك معكم هذا الفيديو. نشارك معكم الموديل ديال الطريبشات هادو ديال البنيتات الصغار، نشاركهم معكم علاش لا. كيجيو على هاد الشكل هذا زوين، وريضة كتجي كان موديل جديد زويون. أول قبعات مزيونين تا هما طريبشات كندير لهم شي ديك الشوشة، حيت كتجي ديك الوريضة بالخدمة وداكشي كتجي زويونة. بغيت نشارك معكم الفيديو حيت كنخدم، ما يمكنش نصور دابا وساعة كنخدم في هذا عاوتاني على هاد الشكل هكا ال blanc cassé. هذا عاوتاني زوين تا هو كيجي للبنيات. هذا داخل فيه ديك الشعرة ديال السقلي. هذا داخل فيه سقلي هذا الخيط هذا، حيت عندي الصوفة فيها سقلي وعندي الصوفة بلاش. هادو ما كنديرلهمش انا الشوشة، كتجي ديك الوريضة في القبعة زويونة كتجي. عندي هاد الغوز كيطلبوهم لي هادو، كيطلبوهم لي البنيات. كاين بنيات دابا البرد طالبينهم لي، داكشي علاش. كيجيو خفافين وزويونين سخونين. دابا الشتا، دابا تبارك الله البرد، وكيطلبوهم لي دابا صحاباتي وداكشي كيطلبوا لي هاد الموديل هذا. صحاباتي بنياتهم في الحضانة، داكشي كيديهم من الحضانة مساكن خدامين، كيديهم الصباح بكري وكيبغيو يلبسوهم شوية مزيانين، كيسخنوهم. جي قلت علاش لا نشارك معكم هذا الفيديو هذا، علاش لكم غير الموديل. درت ديك النهار موديل، وهادو موديل، هادوك الشكل كبارين شوية، هادو صغارين. هادوك ديال 8 سنين، 9 سنين، 7 سنين. هادو لا، هادو ديال عام، عامين، هادو غير صغارين هادو. هادو عامين حتى 3 سنين. خديمة عادية، ماشي زعما عادية، كنخدم عادي. هادو دابا كيطلبوهم لي هكذا عاديين، ما فيهم لا زواق لا والو. بغاو هاد الشكل هذا، ولكن هاد الشكل الصوفة ما لقيتش، هاد اللون هذا ما لقيتوش. طلبوا لي هاد اللون هذا، ولكن هذا ما لقيتوش، قليل ما كاينش. تصويفه ما كايناش. هذه كانت عندي كبه خدمتها مرة طلبوا لي هذا اللون هذا، انا اللون هذا ما لقيتوش. كاين بعض شي الوان ما كتلقايهمش. دابا ساعة الخدمة البرد، ساعة الخدمة ديال الصويفة دابا كنقص من العيون باش نشدو ثلاثة كنجمعهم. الموديل ديالهم كيجي زوين حلو، زعما حلوين في الخدمة ديالهم زوينة. واخا هاد الخيوط هاد القطبان هاد les aiguilles كيشدوا لي الوقت في الحقيقة، ماشي بحال القطبان الطوالين العاديين اللي كنا نخدمو بيهم، غير هما هادو كيجمعوا الحاجة بلا خياطة كطلع ما كنخيطهمش، واخا كيشدوا لي الوقت. تما اللي نخدم نسربي دغيا كنلقى هادو كيتعطلوا لي، اش كي الخيط ديالهم قاصح. دابا هادو غادي نجمعهم، نجمع العوينات ديالهم بليبره ونشدو صافي. الطريبش ديالنا هو كمل. نتمنى يعجبكم الفيديو وتشجعوني كتجي ديك الوريضه في سميه، ماشي ديك الشوشه قديمة في الحقيقة، ما كنديرهمش بزاف دابا، شحال هادي ما درتهم. كيطلبوهم ليش كيبغاوهم هكذا، كيعجبوهم هكذا، عجبوهم طريبشات هكذا البنيات. نتمنى يعجبكم الفيديو وتشجعوني باقي موديلات اخرين ان شاء الله غادي نديرهم عاوتاني، موديلات اخرين. دابا طلبوا لي الوانطيس.